وبركاته. كيفكم جماعة؟ إن شاء الله بخير. فيكم حلقة جديدة ومقطع جديد، ثالث فيديو بهي التسريحة. قلت لكم فيديو نشيد العراق ولا لا؟ قلت لكم. يلا هلا النشيد الوطني بلدي سوريا، النشيد الوطني السوري. حماة الديار. أنا عايش بحمص، الله حيو كمل. الفوق عم بيقولوا حماة الديار عليكم سلام، يعني حما هي الديار. يلا خلينا هلا نبدأ. هدول عساس سوريا مبينة بالخريطة هيك قدام. هيك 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 يعني سوريا. بس غير مرة واحدة بالمدرسة وما يسألوا. والله أنا بعمل هيك ماني حافظة، ما حافظة. أنا عايش في واحد، أنا عايش بهذا البلد، هذا البلد حافظة. ايش ده؟ يا بلدي بلدي. الو عمو عمي، شو وين ده؟ فيا جماعة هذا النشيد بعد فورة نشيد الوطني الفلسطيني. سلامات.